حياكم الله اخوتي خدام الامام الحسين، متابعي قناة الرادود مجتبى التميمي. خدام الامام الحسين، سوونا شوية تفاعل بالقناة عمود ان شاء الله نستمر بنشر القصائد الحسينية. تجينا طبعا تعليقات قاعد ما تنشر بالقناة، فيا اخوان ماكو تفاعل، فسوونا همة للتفاعل ان شاء الله على مود ان شاء الله نستمر بنشر القصائد وتلحينها. ان شاء الله قصيدة نزلة لمولاة ام البنين. لو ردت همك ينزح ام البنين انخاها، لو ردت همك ينزح ام البنين انخاها، مغرقني خير ام عباس افضل الها هواية، عدنا كرامات هواي قد الفرات ومايه، وصت بنها الضرغام بالك تطيح الراية، لما سمعها عباس فوق النجم علاها، لو ردت همك ينزح ام البنين ننخاها. شاعر هاي القصيدة طبعا حيدر مطر العبادي. اللي يحب ان شاء الله يريد القصيدة يراسلني على الواتساب ان شاء الله وادز القصيدة إليه. في نهاية الفيديو ان شاء الله نسأل لكم التوفيق بحق محمد وآل محمد. اخوتي خدام الحسين.